صبعي. عرفتي راه فريمون تخي انا شاده هكا ما كتلاحظونيش يدي ما قادرش زعما ندير ليها هكا حتى راه ثقيل متقل ليا على يدي. وكيبقى لكم هذا ب 8100 درهم اللي هي 62000 ريال باش زعما ندير هكايا. والله الا راه كيهبط لي يدي دونك داير 8100 درهم 8100 درهم اللي هي 810 اورو. فوالا مليون و 162 الف ريال اللي هي 8100 درهم 8100 درهم وبيان 810 يورو. راه مشى لي الباج ديالكم يلا بان لي الثاني واليوم وصلني اللايف ديالك الله يجيب ابتسام. امين يا ربي. مريم المحبه لله ما تنساش تابوناي في لاباج وديري جيم باش اون فوا ندير لايف توصلك نوتيفيكاسيون. السلسله ديال توان شحال بالنسبه لي بوك لانس الرجاوي. بالنسبه لي بوك لا شين بوندونتيف اللي لابسه ليكم هنا مع لا باغ اي لو براسلي دونك فالونسومبل كامل كيبقى ليكم 12800 درهم اللي هي 1560000 ريال. دونك فوالا 1560000 ريال اللي هي 12800 درهم 8000 فوالا بلوتو 12800 درهم 1560000 ريال فيه لا باغ لو براسلي لي بوكل ولا شين بوندونتيف. دونك انتي غزاله الله يبارك فيك بيناتك. امين حبيبتي امين يا ربي. اندلسي سماح صافا لاباس عليك حبيبتي جيسبر تكوني بخير وعلى خير. دونك فوالا شحال غورميت بنانه محمد الرميشي جو ميكسكوز جو تو بلوكي حيت كدير لي سيكرز بزاف لي كوم دو بالج اللي في يديك شحال الثمن. فاتحه الفارسي حبيباتي بالنسبه لي براسلي عندنا هاد لو براسلي اللي فيه الفير في الاول كاع. دونك فهاد لو براسلي كيبقى لكم 4500 درهم هي 90000 ريال 4500 درهم بيان 450 اورو. ديما منوره رحوبه خليك لي سماح ميرسي زين ديالي. دونك فكيف قلت 4500 درهم هي 4500 درهم بيان 450 اورو. الجديد والتالق دائما ضروري. امينه غدران لي اختك الزين ديالي اي دايوغ ميرسي بور البارطاج. دونك فكيف قلت بالنسبه لهاد لو براسلي سا كوت 4500 درهم 4500 درهم هي 450 اورو اللي هي 90000 ريال. دونك فوالا عندنا هاد لو براسلي اللي مخدوم هنا بالروزاز دونك يعني الحجيرات ديال الروزاز. دونك فوالا ما ثقيل ما شارجوش زعما بزاف. اي كيبقى لكم هاد البراسلي ب 4700 درهم هي 94000 ريال. زهيره وعليكم السلام مرحبا بك. دونك 4700 درهم بيان 460 يورو اللي هي 470 اورو بالنسبه لهاد لو براسلي. عندنا اوسي هاد السريتله دونك كما كتشوفوا معايا كتجي غزاله بزاف ودايره 11700 درهم هي 1,34,000 ريال 11700 درهم بيان 160 يورو اللي هي 1170 اورو واللي هي 1,34,000 ريال بالنسبه لهاد لي 3 براسلي. عندنا اوسي هاد النباله اللي لابسه لكم هنا دونك هذا ملي يجي كيدخل هكا كتبقى لكم هاد النباله ب 7000 درهم هي 140,000 ريال 8100 درهم. راقيه حبيبتي واش شفتي قداش واش شديتيه في يديك عرفتيه كي داير راه فريمون ثقيل ديال بصح خاصكم تشوفوه في لا رياليتي. دونك فوالا ما شاء الله عليك راه حبيبتي سوكا سمسم هادشي غزال. كنت قلت لك ورينا شي حلقات صغار نتاع كل يوم. سوكا حبيبتي دوزي الواتساب سيرتي لنا ميساج نوريوك كاع لي موديل اللي بغيتي كورتري ديالها. اندلسي سماح وي لا برومو اللي دايره لكم البنات ديجا كنت دايره لكم برومو في السلسله ديال لويزا وما بقات حتى شي وحده فيهم. اوسي اوجوردي دايره لكم برومو في هاد لي شين ديال اللي فيهم ليكا غزالين بزاف مكتوبه فيهم لوف هنايا. دونك بالنسبه للبنيتات انا جو سور كو غادي تحماقوا عليهم اي سورتو انهم زعما دابا في ليتي كيجيو غزيولين بزاف في العنيق. دونك البنات هاد السنيسلات اللي غنوريكم دابا دايرين غير 800 درهم 800 درهم اللي هي 16000 ريال. نورمالمون البنات دايرين اكثر من هاد لو بري هذا مي افيك لا برومو اللي درت لكم يلا دابا نيس ديجا دخلتهم البارح مي ما بغيتش نعرضهم بلو بري ديالهم زعما باش تدخلوا باش حتى ندير لكم فيهم شي برومو. دونك فوالا نتوما شوفوا معايا هي هذه اللي لابسه هنا شوفوا كيما كتجي ومكتوبه فيها لوف صحيحه البنات وثقيله وكتبقى لكم هاد السلسله غير 800 درهم 800 درهم اللي هي 16000 ريال 800 درهم وبيان 80 اورو 80 اورو. دونك فوالا هانتوما 800 درهم دونك فوالا 800 درهم بيان 80 اورو 80 اورو اللي هي فوالا هانتوما كتبقى لكم هاد السنيسله ب 16000 ريال 800 درهم وبيان 80 اورو 800 درهم اللي هي 16000 ريال 800 درهم وبيان 80 اورو اللي هي
دونك فوالا 800 درهم لا ما كاينش فيهم النجمه كاين تاج وكاين لويزا 800 درهم ou bien 80 euros اللي هي 80 اورو اللي هي 16000 ريال 800 درهم ou bien 80 euros اللي هي 80 اورو دونك فوالا كيجي غزال بزاف هانتوما هاد السنيسلات فيهم هاد لو بتي كور دونك شي حاجه دو توب اي كيبقى لكم 800 درهم افيك لا برومو سون برومو راه كثر البنات غير باش تكونوا عارفين بري غورميت بانانا داكوغ حبيبتي ساره انا دابا نقول ليك دونك فوالا هانتي اندلسي سماح البنات راه ستوك ليميتي في هاد السنيسلات دونك نيزيتي ديال كوموندي دي ماتنون قبل ما يطرا بحال كيما وقع في لي شين ديال لويزا دونك بزاف ديال البنات بقاو اون روتار ما صيفطوش لينا في واتساب ابري فاش صيفطوا لقاوهم تسالاو دونك وطحنا في زعما بزاف ديال لي كليونط ما قدرناش اننا نلبيو لهم زعما لي كوموند ديالهم دونك سي بور سا حاولوا ما امكن البنات انكم تسارعوا دوزوا الواتساب وتصيفطوا لينا ميساج اون بريفي سور لو نيميرو تليفون كي ديجا ايبينغلي في لي كومونتير 0661 72 24 79 او 062 22 79 دونك فوالا البنات سنيسلات مكتوبه فيهم لوف فيهم قليب دونك شي حاجه دو توب غزالين بزاف بيرسونيلمون حمقوني دونك هانتوما شوفوا كيفاش كتجي نورمالمون البنات هادو راهم ديال 1000 درهم ديال 1000 درهم مي كيبقاو غير 800 درهم 800 درهم 16000 ريال حيت فريمون شي حاجه اللي كتحمق غزالين بزاف موديل جديد بور لا بروميير فوا اللي غنعرضهم لكم اي كيف قلت ستوك ليميتي دونك نيزيتي لي كوموندي دي ماتنون سور واتساب دونك فوالا دباج مبرومي بالنسبه للبراسليات مبرومي سور كوموند كدوزو الواتساب كتخليو لينا ميساج ونصيبهم لكم سور كوموند دونك فوالا العفو حبيبات تسالي كل خير الله يكبر بك حبيباتي ميرسي بوكو السنه اللي فيها شبيكه بشحال بود راكي واعره تبارك الله عليك الله يبارك فيك ميرسي بالنسبه لهذه اللي لابسه لكم هنا ما غاتمشيش بوحدها حيت مازال اصلا جديده يلاه دخل اونصومبل كامل دونك فيه لي بوك لا شين بوندونتيف لا باغ اي لو براسلي نقدروا نعطيو لكم سنيسله ولي بوكل نقدروا نعطيو لكم لا باغ ولو براسلي مي كل حاجه بوحدها سا مارش با دونك فوالا سينون دوز الواتساب نجيبو لك بحالها سور كوموند فوالا بالنسبه للغورميت بانانا هي دايره 3300 درهم 66000 ريال 3300 درهم بيان 330 اورو اللي هي 3300 درهم اللي هي 66000 ريال 66000 ريال سلام شحال الخاتم دونك بالنسبه لاباغ اللي لابسه لكم هنا المارياج كيبقى لكم 8100 درهم اللي هي 162000 ريال ديال رافيني تاع البنات بلا ريفيرونس ديالو صحيح وثقيل فريمون دو توب خاصكم تشوفوه في لا رياليتي انا سو سور كو غادي زعما تنبهروا به اكثر من لا فيديو ولا من لو لايف دونك انت مرحبا بك ايمان جناوي مرحبا بك دونك كيف قلت عندنا هاد لاباغ اوسي اللي لابسه لكم هنا على شكل اهرامات دونك ديال 4100 درهم 4100 درهم بيان 400 يورو اللي هي 410 اورو اللي هي 82000 ريال دونك فوالا 82000 ريال اللي هي 4100 درهم 4100 درهم كاين اوسي هاد لاباغ كيبقى لكم هنا دونك فوالا ب 2700 درهم اللي هي 2700 درهم بين 260 يورو اللي هي 270 اورو اللي هي 54000 ريال بالنسبه لهاد لاباك سلام زين لاباس عليك راك منوره كيف ديما عواشرك مبروكه وخرجت معطله فاتحه كمالي مرحبا ماشي غير في اي وقيته ماشي مشكل الله يبارك فيك اي ميرسي بوكو بور لو كومونتير ومرحبا تاني الف مرحبا دونك فوالا بصح je vais avoir votre numéro s'il vous plaît. Ah oui, Turia ma chérie, elle a dit que je peux avoir. Donc tu peux bien sûr ma chérie. Elle a dit répondre, on va expliquer le numéro 61 72 24 61 72 24 79. Donc voilà, le numéro est celle-ci في les commentaires. Samira Anfir حبيبتي ça coûte 800 dirhams 800 درهم هي 16000 ريال 800 درهم بيان 80 اورو بالنسبه لهاد السلسله اللي انا ديجا لابسه لكم فيها ان بسي كور اوسي كيف قلت يعني ماشي دوطخ موديل مي دوطخ شين بغيت نقصد دونك كيما كتشوفوا دايرين غير 800 درهم حتى هما بحال هادي ستوك ليميتي كيف قلت اون برومو هاد لي شين بوندونتيف دونك سارعوا انكم تكومونديوهم
دونك سلام كومبيان كنت لا باكتور تمن droite s'il te plaît. بون حيت اصلا سيفي كيقلب دونك غنحاول نقول لكم لي بري ديال لي باك كاملين. عندنا هذا هنا داير 8100 درهم 8100 درهم اللي هي 162 الف ريال. هذا 2700 درهم 54 الف ريال. وهذا داير فوالا 4100 درهم 82 الف ريال. دونك فلوري زاهو خديت من عندكم سلسله والبغاسلي شي حاجه توب والله راني ناويه نرجع على داك الخاتم ان شاء الله. ما شيري زاهو مرحبا الف مرحبا بصحتك وراحتك وعقبال حاجه وحده اخرى ان شاء الله ما تكونش لا ديرنيير فوا وحتى حنا تشرفنا بالتعامل معك. مرحبا ما شيري. سحاب الكرام ديال الذهب بغيت كورميت ديال العنق. بونجوم امير دوز الواتساب اخويا صيفط لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا. دونك ورينا غورميطات سامبل كاين هاد الخميسه اللي ديجا لابسه لكم هنا ديال رافينيتي دايره 2200 درهم 44000 ريال. كاينه هاد لانفيني كتبقى لكم غير ب 1600 درهم 32000 ريال مكتوبه فيها لوف هنا. كاينه هاد لا غورميط اوسي دايره 4800 درهم 96000 ريال ديال الجاكوار فيها لي دوبل تيت جاكوار مع هاد لو سوتوار ديال الجاكوار. دونك كما كتشوفوا معايا كيبقى لكم 11000 درهم 1,200,000 ريال. فوالا دونك هانتوما هذا هو لو سوتوار جاكوار افيك لا غورميت لي ديجا لابسه لكم. دونك شوفوا كيما كيجي زوين بزاف وكيبقى لكم هاد لو سوتوار. بيان سور كاين حتى هذا اللي ديجا لابسه لكم هنا هانتوما ديال غافينيتي كيجي طويل وعاطلين وكيبقى لكم هاد لو سوتوار حتى هو ب 9700 درهم هي 19000 بلوتو 9700 درهم و بيان 960 يورو اللي هي 970 اورو اللي هي 9700 درهم بالنسبه لهذا. وهذا 11000 درهم اللي هي 1,200,000 ريال. دونك 1,200,000 ريال 11000 درهم. هذه كتبقى لكم غير ب 800 درهم 800 درهم. وهاد السلسله 18200 درهم ديال رافينيتي اللي هي 1,164,000 ريال. دونك فوالا جيسبر يكونوا بانوا ليكم مزيان. تحياتي ليك والناس ديال امريكا. مرحبا تمام البراسليات اللي في يديك. بون بالنسبه لي براسلي كيف قلت كاين هذا لو بروميير براسلي في الفير كيبقى لكم 4500 درهم 90000 ريال هي 4500 درهم. كاين هذا اللي هنا 4700 درهم اللي هي 94000 ريال. هادو بثلاثه بيوم كيبقاو 11700 درهم اللي هي 1,34000 ريال. بيان سور هذا كيمشي مع لونسومبل ديالو. والنباله كتبقى لكم 600 درهم 7000 درهم اللي هي 140,000 ريال. سلام حبيبه هلا بقالي مرحبا بك. بشحال الغرام اختي؟ 400 درهم الغرام. واش تقدري تخلي ليا حتى تجي ماما سلسله ديال 16000 واش كاينه هنا فاس نخليوها لك؟ مرحبا ماشي مشكل غير قول لي عافاك فوقاش غادي تقدر دوز موراها. مرحبا. Votre numéro ne marche pas sur WhatsApp. Zineb CHE. حبيبتي ما تنساش النيجاتيف ديال المغرب بلس دو 212. فوالا جاوبي سلام. شحال خاتم يكونوا عاديين سامبل؟ نورا على حسب حبيبتي واش بغيتي ديال شاك جور ولا المغياب ولا سوليتير ولا اللي بغيتي. بصح شحال ديال 3 دي هذه كتمشي مع لونسومبل ديالها فيها السلسله بالبوندونتيف لا باغ البراسلي ولي بوكل. دونك لونسومبل كامل داير 12800 درهم. دونك فوالا سلام زين مرحبا بك. واخا خويا صافيه قيدي على وحده سميره الداودي. دونك فوالا واخا مرحبا اخويا مرحبا. سنيسله ديال القليب هادي اللوغ. دونك فوالا بون لي في عافاكم كيف قلت حاولوا ما امكن انكم تكومونديو السنيسلات ديال لوف دي ماتنو حيت فريمون راه ما فيهمش بزاف ستوك ليميتي يعني واحد العدد محدود بزاف. ديجا هي دايره ريزيرفات وحده دونك ما بقاوش بزاف. حاولوا ما امكن انكم تبارطاجيو الماكسيموم بوسيبل وبيان سور تكومونديو لي شين دابا نيت الا لقيتو كيفاش ديروا زعما تسلو في لو نيميرو تليفون كي ديجا ايبانغلي سينون صيفطوا لينا ميساج سور واتساب راه كنجاوبوا الماكسيموم بوسيبل. واش الجرام في دواري تجهدوا الموديل ابار البلدي هو اللي كيمشي للجرام غير باش تكونوا عارفين مي لا بليبار كيمشيو الموديل كيف قلت. دونك هانتوما كاينه هاد السنيسله حبيبه مغياج عطي العين اميره الزوجي. شوفي هذا اللي لابسه لكم هنا واعر صراحه ما تخيروش عليها البنات حيت شي حاجه زوينه بزاف. سلام جو فيان داريجي شحال تبغى بغات لي شحال عافاك. ساره شوب حبيبتي هادو ساكوت 11700 درهم 11700 درهم اللي هي 1,34,000 ريال.
1,034,000 ريال بالنسبه لهادو بثلاثه بيهم. ناسف امال حبيباتي نوريوك واحد اخرين سينون هادو كيمشيو مع لونسومبل. دونك فبالنسبه لهاد السنيسله دايره البنات كيما كتشوفوا معايا غير 800 درهم، 16,000 ريال ستوك ليميتي كيف قلت. دونك